بوتفليقه شكل فرنسا، قال لهم المغرب بهذا الشكل اللي غادي ديال التطور راه غادي تريب الجزائر، لان الجزائر ما تقدرش دير تحول في الدولة ديالها. عطاونا البنيات راه ما كاين حتى حاجة، يلاه كتلقى دوك اللي دايرين واحد drapeau عندهم هنا، داكشي قديم بحال ديال الرومان، بحال ديال الرومان، ما عندهمش هنايا، لان ما كاينش عندها شكل. شكاو لفرنسا، ثم شكاو ايضا لفرنسا لما دار الدستور ديال 2011 عندنا حنا، لانه فيه عطينا الجهوية، الجهة الجماعة الترابيه نصينا عليها دستوريا هنا، وهذا تطور كبير ما كيقدروش يعرفوه هنا. اذا هنا راه مشكل عندهم كبير هنا. التعبئه العامة فيها جوج حوايج، فيها الحكم الذاتي ضد الحكم الذاتي، هذه الاولى خايفين، العسكر خايف، وفيها ايضا خايف لا يمشي المجتمع الدولي. دابا المجتمع الدولي مقتنع مقترح الحكم الذاتي.